الراسي الحلاني نادين الراسي في شمس وقمر، مسرحية غنائية لوجدي شيا، بطولة فائق حميصي، جا أسيس، جهاد الأندري، كارلا بطرس، علي الزين، توني عاد، جيلبار جلخ، جريس الريس، ميشيل غانم، محمود ماجد، سعد عون. ابتداء من 13 أدار 2013 على مسرح كازينو لبنان، الساعة 8:30 المساء. تباع البطاقات في كافة فروع الفيرجن ميجاستور.